بص جبت ايه يا صاحبي؟ دي جامده. 10 جنيه دي. ودول بص دي ب5 ودي ب100 ودي ب200 ده ب50 ودي ب200. بس كده كده. دي اللي جامده قوي. دي ب100 جنيه يا صاحبي. لا مش عايزها. لا يابا انا هتاكلها معايا هتاكلها معايا. ده بدي بكام؟ دي ب200 ودي بكام؟ ودي ب100. لا يبقى هاخد يوم 50 يا عم، انا غلبان يا عم. طب خد في ده يلا. استنى نسينا نجيب حاجه من تحت. نجينا نجيب ايه؟ نشخ. لا نشخ ونشرب. صح دي الحاجات دي كده. عارف انت لو 100 جنيه انت لو وقعتي لو وقعتي هقتلك. يلا بينا. الحق يا دي العيال جايبين حاجات قد كده بفلوس. كسرت واليوميات في الشغل غاليه واحنا مش معانا فلوس نجيب الحاجات. 150 بيقولوا. و200. يلا يلا لا اوعى كل ده انا مش قادره ولا حاجه. امشي ايه؟ انا جاي، انا سرقت انا وانت هناكل مع بعض. انا سرقت انا وانت وربنا اروح اقول لهم ان انت بس اللي حرام. قول لابويا يابا الميه وانا شخيت وانا شفت الميه. ايه ده؟ انت اللي كلتهم. ايه ده اللي قلته؟ لا انا كنت في الحمام. انا كنت بشرب. احنا الاتنين. انت الاثنين. انت كلته. لا تعالى كده تعالى كده. استنى هو ده. فين ده؟